اهلا بيكم. معاكم دكتور نوران البنا، وفي سؤال بيقول: لماذا اعاني من الاسنان الحساسه؟ بدايه، اي شخص بيعاني من الاسنان الحساسه بيبقى ليها كذا سبب. ممكن يكون فعلا في مشكله في السنان دي، بمعنى ان السنان مثلا مسوسه، فيها تاكل، التركيبه بتاعت المينا بتاعتها ضعيفه. الحاجات دي كلها تعمل اسنان حساسه. ممكن تكون مش كل ده، بس هو عنده التشكيل بتاع حاجه اسمها dentinal tubules، او اللي هي القنوات بتاعه العاج واسعه شويه، فبتعمل الحساسيه دي. طب في سبب تاني، هو انحسار اللثه. لو جدر السنه اتكشف، جدر السنه المفروض ما يكونش معرض للفم. الفم المفروض يكون جوه العظم او تحت اللثه. برضه دي بتعمل حساسيه اسنان. طب اعمل ايه في الحاله دي؟ على حسب المشكله. لو هي المشكله كلها في القنوات بتاعه العاج دي، بمعاجين الاسنان وحاجات زي كده، او نعمل كذا مجموعه جلسات حتى في العياده بتقلل الموضوع ده. لكن لو المشكله نتيجه ان في مشاكل فعلا في السنان، او نتيجه انحسار اللثه، لازم نعالج المشكله دي. ولو الحساسيه زادت جدا، نضطر في الحاله دي نعمل علاج عصب او علاج لب الاسنان. شكرا لكم، واستنوني الفيديو الجاي، والسلام.